السلام عليكم ورحمة الله. سن الأربعين. إن كنت في الأربعين أو اقتربت من الأربعين أو تجاوزتها بقليل، اعرف أن الأربعين هو العمر الوحيد الذي خصه القرآن بدعاء مميز. حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال: ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، واصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. هذا الدعاء مؤثر، يتضمن الشكر على ما فات والدعاء لما هو آتي. في الأربعين يشعر الواحد منا وكأنه على قمة جبل، ينظر إلى السفح الأول فيرى طفولته وشبابه، ويجد أن مذاقه لا يزال في أعماقه، وينظر إلى السفح الآخر فيجد ما تبقى من مراحل عمره، ويدرك كم هو قريب منها. إن العمر الذي يكون الإنسان قادرا فيه على أن يفهم كل الفئات العمرية ويعيشها ويتحدث بمشاعرها وأفكارها في الأربعين. نكتشف بياض الشيب قد بدأ على رؤوسنا إن لم يكن قد بدأ سابقا، ويبدأ كذلك ضعف البصر، فيقبل كل منا على نظارة القراءة لتصبح جزءا من محاولتها اليومية. وفي الأربعين نسمع لأول مرة من ينادينا في الأماكن العامة: تفضل يا عم، تفضلي يا خالة، ليجد وجوهنا مستغربة للنداء الجديد. في الأربعين يلتفت لنا من هم في الستين ليقولن: هنيئا لكم، ما زلتم شبابا، فيزداد استغرابنا. في الأربعين تبدأ أزمة منتصف العمر. يبدأ السؤال القاسي: ماذا أنجزت في عملك؟ ماذا أنجزت لأسرتك؟ ماذا أنجزت في حياتك؟ ماذا أنجزت في علاقتك مع ربك؟ فماذا لم ترجع لربك وقد بلغت هذا العمر؟ فمتى ترجع يا ابن آدم؟ إنه سؤال يهز القلوب ويشغل التفكير. فالمشكلة أن الأيام تمر أسرع مما نتوقع. ألم تنظر خلال طفولتك إلى من هم في سن الأربعين على أنهم شبعوا من دنياهم؟ أما اليوم فإننا نرى بأننا لم نحقق الكثير مما وضعناه لأنفسنا، وأن السنوات تجري بنا ولا تعطينا فرصة لكي نصنع ما نريد. في الأربعين ندرك القيمة الحقيقية للأشياء الرائعة التي تحيط بنا. ننظر إلى والدينا إذ كانوا موجودين أو إلى أحدهما فنشعر أنهما كنز، وعلينا أن نؤدي حقهما ونبرهما. كذلك ننظر إلى أبنائنا فنراهم قد غدوا إخوانا لنا، ينافسوننا طولا وعرضا وينتظرون صحبتنا. كذلك ننظر إلى الإخوان والأصحاب فنشعر بسرور غامر لوجودهما حولنا. كما ننظر إلى تقصيرنا وأخطائنا فنرى أنها لا تليق بمن هو في الأربعين. أمر الحكمة والتوازن والرصانة والعقل. في الأربعين يبدأ الحصاد، ونشعر حقيقة أننا كنا كمن كان يجري ويجري، واليوم بدأ يخف من جره ويلتفت إلى لوحة النتائج ليقرأ ملامحها الأولى، ويعلم أن النتائج النهائية لم تحسم بعد، إلا أن التغير بعد الأربعين ليس بسهولة ما قبلها. الله ينور قلبك بالعلم والدين ويشرح صدرك بالهدى واليقين. تحية لمن جاوز سن الأربعين أو أدناه من الأربعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.